هلو، أنا دكتورة سراء، دكتورة العلاج الطبيعي. النهاردة هتكلم عن وجع الركبة. أول حاجة لما بيجيلي مريض في العيادة، أول حاجة بنشخص على أساسها وجع الركبة حاجتين، يا إما السن يا إما مكان الوجع بالظبط. فخلينا نبدأ الأول بشكل الركبة عامل إزاي. الركبة بتتكون من عظمة الفخذ وعظمتين تحت كده في الساق، وما بينهم غضروف وحاجة اسمها صابونة أو الباتيلا. في الاطفال او المراهقين بيجي لهم دايما الوجع بسبب 3 حاجات، يا اما بيبقى عنده مرض من هو صغير في ركبته بيعمل له وجع، او بروز في الركبه من قدام بيسبب وجع، يا اما بيبقى بيلعب رياضه فبيجي له حاجه اسمها جامبرز ني، ودي عباره عن التهاب في الوتر اللي ماسك الصابونه، يا اما بيبقى حاجه اسمها باتيلر سبلكسيشن، ودي بتبقى حاجه زي الخلع بس جزئي، خلع جزئي يعتبر، بيبقى ناتج عن اصابه او خبطه او اي حاجه زي كده. اما الناس الادلتس او الاكبر شويه اللي هم مش اطفال بيجي لهم بسبب الاوفر يوز او الاستخدام الكتير او الحركه الكتيره او الشغل الكتير. في حاجه اسمها بيرسا دي عباره عن كيس كده بيبقى موجود في المكان في الجنب بالركبه بيحصل له التهاب، يا اما بيبقى حاجه اسمها ميديال باليكا سندروم، ودي حاجه بتسبب ورم في الركبه وانستابيليتي، عدم ثبات في المفصل. ثالث حاجه ممكن تحصل للناس الكبيره هي باتيلو فيمورال بين سندروم، وده وجع بيحصل في الركبه للناس اللي بتجري كتير، اسمه برضو رانرز ني، الناس اللي بتجري كتير او بيعملوا اوفر يوز لركبتهم باي شكل، يعني بيظهر في النزول السلالم او في القعده كتير. الناس الكبيرة غالبا الأوجاع بتاعتهم بتظهر نتيجة خبطة، ممكن يحصل حاجة اسمها سبرين، دي تمزق في الأربطة. احنا عندنا 3 أربطة ممكن يحصل فيهم تمزق، الداخلي والخارجي واللي هو الرباط الصليبي، دول مشهورين يعني اللي بيحصل فيهم اصابات، او يحصل فيه الغضروف يحصل فيه قطع، ممكن يكون بس التهاب ويبقى زي الروماتويد مثلا. تمام. اما الناس الكبيره شويه او الناس الاولد ايج دول غالبا بيجي لهم حاجه اسمها اوستيوارثرايتس اللي هي الخشونه، وصعب ان احنا نشخص واحد عنده 20 سنه ان هو عنده خشونه، لان الناس كتير بتيجي تقول عندها خشونه وهي عندها مثلا حاجه و20 سنه، حاجه او نقرس او حاجه اسمها بيكر ساست، وده وجع بيحصل في الركبه من ورا. ميرسي ان انتوا سمعتوا الفيديو للاخر. لو الفيديو عجبكم ممكن تعملوا لايك سبسكرايب عشان تدعموني اكتر. باي باي.